فهمت. نعم انا فهمت. فهمت الجميع. البطال والمحتاج والسياسي واللي طالب مزيد من الحريات. فهمت. أعلنت مصادر للجزيرة بأن الرئيس التونسي زين العابدين بن علي قد غادر البلاد. مباشرة معنا من تونس العاصمة محمد الغنوشي. أتولى المواطنون في تونس في حالة انتظار. حان وقت التغيير. إنقاذ تونس اليوم واجب وطني لا جدال فيه. زلنا في هذه التغطية. الجيش تحمل المسؤولية، عليكم أن تحافظوا على الأمن. فرصتكم أيها الشباب التونسي، تستطيعون أن تقدموا إلى تونس ما لم نقدم لها نحن، لأننا هرمنا من أجل هذه اللحظة التاريخية. بالشعب، ثورة الشعب، فهمتني ولا؟ هذا ايش نحبه، ونحبوا ترجع تونس كيما العادة وخير من العادة. الشعب التونسي باش يتلحم، والناس الكل نعسوا على بعضنا، والناس الكل فهمت لا يد واحدة. حسنت الظروف برشا بالقدا، ما ثماش حتى شيء، ثم ناس واقفة بالدبابس في الليل تعس على ديارها وديار غيرها، والحمد لله يا ربي. الشعب التونسي ما يموتش، الشعب التونسي العظيم، تحيا تونس الحرة، المجد الشهداء، الحرية للتوانسة. محلى القعدة على المية ومحلى الربيع، محلى القعدة على المية ومحلى الربيع، محلى الثورة التونسية تضم الجميع، محلى الثورة التونسية تضم الجميع، محلى القعدة على المية ومحلى الربيع، محلى القعدة على المية ومحلى الربيع، محلى الثورة التونسية تضم الجميع، محلى الثورة التونسية تضم الجميع. راجع راجع يا بلادي عبر الجبال، يا مقوى زادك يا تونس، فيها رجال ينصروها، فيها رجال ينصروها.